سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Voilà، حبيت نبارطاجي معكم اليوم الوصفة تاع تشيز كيك في هذا le moule هذا اللي راهو داير حاله في الاسواق، راهو tendance، يعني الحبة ديالو تجي بزاف شابه وتجي متحوفه. تاع تشيز كيك يجي فيه هكا deux moules وتجي فيه سنيوه وحده. Voilà، اول حاجة نبداو بها هي la base تاع تشيز كيك اللي هو الكاطو ديالنا. كنت رحيت كمية تاع البسكوي، درت له la margarine وستفتو كيما راكم تشوفوا هكا في ال moule، سويت له bien السطح ديالو ودرتو يبرد bien في الفريجيدير. ونجوزو la crème. هنا في la crème تحذف لي المقطع، ذوبت 100 غرام تاع شوكولا، درت لها 20 غرام تاع la masse de gélatine اللي كنت رقدتها في 120 ملل تاع الماء، درت 250 غرام تاع la mascarpone و 300 غرام تاع la crème fraîche. Voilà، طلعت la crème fraîche حطيتها de côté، خلطت la mascarpone ديالي غير ب la spatule وضفت عليه هذاك الخليط تاع الشوكولا بيضاء ب la gélatine. Voilà، درتو على دفعتين، خلطتو très bien le mélange هذا، درتو على la crème fraîche ثاني، درتو على ثلاث دفعات ودرتو في la poche وراني نعمر فيه. هنا قسمتو على زوج، القسم الاول نكهتو ب la pâte à fruits تاع التوت، والجزء الثاني درت له la pâte à tartiner تاع الشوكولا، سويت له السطح ديالو، خليته يبرد bien في الفريجيدير حوالي 3 حتى ل4 سوايع. كي يبرد، طريقه ال démoulage ديالو تاني بزاف سهله. ديموليتو وزينتو تاع les cœurs، زينتهم ب la pâte à fruits، وتاع الشوكولا زينتهم ب chocolat à tartiner وشوية تاع la feuilletine. ونشوفوا تشيز كيك ديالنا واجد. Voilà حبيباتي، هاوليك تشيز كيك ديالي راه واجد في شكله النهائي. Voilà، شوفوا هذوك الطبقات ما شاء الله، le biscuit، la crème، زينتو تزيين بسيط. هنا درتو ب la pâte à fruits تاع التوت وشبحتو بقطعه فراوله. وصفه سهلة على وقفه وانتم درتوها، ماذا بيا تجربوها وتخلوا لي رايكم في les commentaires. ما بقى لي غير نقول لكم à la prochaine.